السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. صحة فطوركم البنات. اليوم جيتكم بالجولة الثالثة في بازار سطايفي. بزاف اللي راهم يقولوا لي ما عرفناش المكان، كاين اللي راحوا المحل تاع البيجامات وما عرفوش. البنات هاو باين بلي راهو غير قدام فول هاوس، فول هاوس هاي كاينه البلاكه تاعو، هدايا بازار سطايفي راهو قدامه. صورت لكم اللافتة، المحل تاع الحقائب والاحذيه ومحل تاع البيجامات، راني صورت لكم اللافتة تاعو. كيما راكم تشوفوا يبيع les modèles تاع صبابط، صنادل، les baskets، السيكان، حتى les pochettes تاع المناسبات تاع التصديره. محل ما شاء الله البنات. صورت لكم في الجولة الأولى محل بيجامات في هذا البازار، الجولة الثانية محل قفاطن، راح نخليهم لكم في صندوق الوصف، وهذه الجولة الثالثة الخاصة بالأحذية، نخلي لكم كيف كيف الرقم تاعهم في العنوان وصفحتهم في صندوق الوصف. كما راكم تشوفوا البنات هذا هو البازار، كنت déjà صورت لكم قبل لما عند اواني ليكس ادم، وهنا بيجاما دولوكس، وهنا أحذية وحقائب، وهاوليك فول هاوس. يعني ال repère راهو باين، شوفوا هاد les plaques برك. في محطة فلاري تاع محطة الترامواي قهوة شرقي، في قهوة شرقي تقطعوا الطريق. ما تنساوش البنات قبل ما تبداو الجولة ديروا j'aime la vidéo، واللي اول مرة التحقت بالقناة تضغط على الزر الاحمر للاشتراك. نبداو بهاد les modèles تاع les baskets كما راكم تشوفوا ما شاء الله، عنده بزاف les modèles، عنده les choix، وكل موديل و le prix تاعو. كاين هكذا 250، وكل موديل فيه les couleurs. هذا تاني 250، كاين الموديل هذا 270، كاين هكذا في ال noir 250، الموديل هذا 270، كاين هكذا 250. هادو شحال؟ هادوك 220، 220 ألف. هادوك montant 220، وهادو 190، هادو 190 ما شاء الله. كاين هاد les babys 220 تاني. كاين هاد les modèles شحال هادو؟ هذا ال motif 220، هادو 220، 220، كاين هادو 220، كاين هادو 190. الموديل هذا غازال هذا 220، كاين هذا ال motif في deux couleurs 220، كاين هذا ال motif جبناه جديد في trois couleurs، trois couleurs دار 190، فيهم مساعدة كامل les prix هادو ما شاء الله. عندك تاني تاع صغار؟ تاع صغار كاين من ال 20 كيما هذا ال motif فيه من ال 20 31، دار 300 ألف في trois couleurs. كاين les modèles، كاين بزاف les modèles، هاملك les modèles تاع صغار. هادي شحال؟ هذيك 220، فيها 220، فيها هكذا في ال noir، فيها هكذا فيها في ال rose، فيها في ال blanc، في ال blanc. كاين هكذا، هذا شحال؟ هذاك 290 وفيه مساعدة، 290. هادو كامل فيهم مساعدة. يبيع تاني les modèles تاع السيكان ما شاء الله. السيكان شحال راهم les prix؟ solde 200 ألف كامل. كامل لا، كاين هكذا، كاين في جديد، كاين les modèles منه، هادو les modèles هادو تاني 200 ألف. هادوك تاع 270 و 290، 270 و 290. كاين ال motif هذاك اللي راه الفوق، هذاك 190، 190. هذا اللي الفوق 190، 190 هذا في deux motifs. وهاد ال rangée هذا؟ هذاك 270 اللي في الوسط، وهذوك deux motifs اللي راهم في الطرف 290. الغوج هذا وال marron 290. وكاين الموديل هذا شحال؟ ال blanc ال moutarde 290، 290 ثاني. هادو les prix بلا مساعدة. Voilà. وكاين هاد les modèles. كما راكم تشوفوا ما شاء الله، 270. كاين هذا 250. كل موديل فيه les couleurs كما راكم تشوفوا. كما هذا فيه ال marron تاني، هذا تاني 250. هادو كاع مخدومين orthopédique الاخت. كاين هكذا، كاين les modèles هكذا داروا 270 فيهم مساعدة 270. كاين هكذا scratch دار 290. كاين هذا cordon 320 وفيهم كاع مساعدة 320 هذا كامل orthopédique. وكاين الموديل هذا 250. يعني هادو كامل حاجة شابة. 190 هادو اللي فوق، هادو 190. 190. هادو كامل 190، كامل orthopédique، كامل orthopédique ما شاء الله. يعني حتى الصنادل وكاين كما راكم تشوفوا راهم promotion 150 الف. كاين les modèles كل وحده ولوغو تاعها. هامليك les ballerines تاع بنات صغار ما شاء الله. les modèles هذا شحال؟ 240. 240. 240. 240. هادو 190. 190. 190. 270. هادو 190 وهادو 270. بزاف شباب الموديل. كاين هكذا صغيرة orthopédique دارو 240 وفيهم مساعدة. كاين deux motifs فيهم 240 الف. والموديل هذا 100 الف. هاوليك. وهادو شحال بلايه؟ 170. 170 الف. وهادو 160. كاين les modèles هادو 130 فيهم les couleurs كما راكم تشوفوا تاع عيد. كاين الموديل هذا 195، هذا تاني بزاف شباب، فيه ال noir، فيه ال rose، ال mauve، ال bleu. كاين هذا الموديل هذا تاني 195. الموديل هذا تاع مناسبات شحال هذا؟ هذاك 150. 150. كاين les pochettes هادو الكاميرا 200,000. هادو les pochettes هادو هادو 200,000. كاين هاد les modèles هادو deux pièces 290 ياك. كاين فيهم les couleurs كامل les couleurs. وكاين هاد الموديل تاني هذا صواغي. شحال هاد الموديل؟ هذا هذاك 220. 220. 200. وهادو اللي الفوق؟ الفوق هادوك 250. 250. وهادو les pochettes هادو 200,000. 200. وهاد الموديل كاين هذا دار 190. كاين هادو les motifs نحسبهم 150. 150. كاين هاد الموديل 290 تاع الصباط. هذاك فيه des couleurs 10 des couleurs 10. كاين فيه ال bleu، ال beige، ال marron، ال blanc ما شاء الله les modèles. وعنده بزاف البنات les modèles هامليك. كاين هذا 320. كاين هكذا 290. كاين هذا دا شحال هذا؟ 320. هادو كامل les motifs اللي منا كامل 320. 320 هذا ثاني ما شاء الله. كاين les motifs هادو صواري في جديد، هادو كاع les motifs جديد. هاد ال motif شحال؟ هادو 350. 350. هادو كامل soirée modèle ما شاء الله. هادو كامل موديل جديد وفيهم les couleurs ما شاء الله. فيهم l'argenté، ال doré، ال rose، حتى les pochettes تاني. شحال هادو les modèles؟ كاين تاع 220. 220 كاين، هادو كامل 220، هادو كامل 220. وكاين هادو les modèles تاني سواغي، هادو شحال؟ هادو 250. هاد الصبابط. صبابط سواري هادو 350. 350. كاين هكذايا les nouveaux modèles هادو في transparent. كاين هادو صنادل deux motifs، هادو في الصنداله وهذا في الصباط. وهاد les modèles تاني، هادو تاني بزاف شابين transparent، شحال هادو؟ transparent هادوك داروا 250. 250. كاين هذا ال motif. ما شاء الله، هذا شحال؟ دار 250 هذا. 250. في deux couleurs. ما شاء الله. لحقنا نهاية الجولة تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. اللي لحقت معايا لهنا ان شاء الله تكون ما نساتش j'aime la vidéo، دعم صغير منكم هكذا باش تلحق la vidéo هذه لكامل المشتركين والمشتركات. واللي اول مرة تلتحق بالقناة ما عليها غير تضغط على الزر الاحمر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. نتلاقاو في جولة أخرى إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.